هاد الجوج هادو خصنا نديرو لهم لي زيتود ديالهم، هاد تي جي اوميغا وهاد لافاز، ومن بعد عاد نرسمو لهم لا كورب ديالهم اللي هي حتى هي ضروريه. هادشي كنا كنخدموه في الباك. غادي نديرو واحد لو بتي غابيل على داكشي ان شاء الله. نديرو غابيل، كاينين 3. احنا دابا نتكروهم. الاولى شنو هي؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوز او موان لانفيني دو اف دو اكس كون خرجت لنا واحد لا كونستون، هادي واحد لا كونستون. شنو كنقولوا؟ ان y est égal à a. شنو هي؟ une asymptote كي دايره asymptote horizontal. وهنا الحالة الثانية quand la limite de f de x tend vers a égale à plus ou moins l'infini, donc x égale à a كي دايره une asymptote كي دايره verticale. كاينه واحد الحالة واحدة أخرى quand la limite de x tend vers plus ou moins l'infini de f de x égale à plus ou moins l'infini. شنو كنقولوا؟ elle existe une asymptote كي دايره oblique. هنا هي كتكون بليس لانفيني وكتخرج لنا بليس لانفيني. il existe une asymptote oblique. دونك كاينه واحد l'équation y est égal à ax plus b، ولا كتكون لا بونت هي a. غادي نشوفوا هادشي في ليكزارسيس. وحاجه واحده اخرى في هاد لي غابيل اللي غادي نحتاجو عاوتاني لا فاز. شنو قلنا؟ في égal à l'argument de quoi؟ de tg اوميغا. ياك دابا نديرو واحد لي غابيل على l'argument. دابا l'argument ديال ai plus b égal à quoi؟ égal à l'arc tangente ديال l'imaginaire sur le réel ديال a sur b. بحال دابا l'argument ديال 3i plus 5 égal à l'arc tangente de 3 sur 5. من بعد ما درنا هاد لي غابيل هادو غندوزو لداكشي نطبقوه في لي زيكزارسيس في ليكزارسيس ديالنا. حنايا عندنا هاد لا فونكسيون هادي تي جي اوميغا ديالنا، تي جي اوميغا ديالنا نكتبوها هنايا في جنيب اللي هي 1 sur 1 plus g oméga sur oméga 0. حنا شنو قلنا أول حاجة؟ تي جي اوميغا اون ديسيبل شنو هي؟ شنو كتساوي لنا؟ هي 20 log de le module de تي جي اوميغا. شنو هو لو موديل ديال تي جي اوميغا هنا؟ إلا جينا نصوبو لو موديل ديال تي جي اوميغا بوحدو، شنو هو لو موديل دو 1؟ هو 1. لو موديل ديال 1 بلس جي اوميغا سور اوميغا 0، هادي راها اي بحال اي. دونك شنو هي؟ هي لو راسين دو 1 au carré plus اوميغا سور اوميغا 0 لو تو au carré. حيت لو موديل ديال اي بلس بي شنو هي؟ هي لو راسين دو a carré plus b carré. احنا صوبنا لو موديل ديال تي جي اوميغا. دونك تي جي اوميغا en décibels égale à 20 log de 1 sur le racine de 1 plus oméga sur oméga 0 au carré اللي هي moins 20 log de la racine de 1 plus oméga sur oméga 0 le tout au carré. دابا هنايا غادي نجيو نديرو لي زيتود ديالنا. حنا عندنا تي جي اوميغا اون ديسيبل، نجيو نديرو لي زيتود ديالنا في الهوت فريكونس في الباس فريكونس. غنبداو لي زيتود اون باز
fréquences. في les basses fréquences oméga tend vers دايما زيرو. دونك log د اوميغا الى جينا عوضنا اوميغا بالزيرو دونك هي موان لانفيني. و تي جي اوميغا اون ديسيبل اللي ديجا حسبناها اللي هي هذه. شنو غادي نعوضو بالزيرو؟ اوميغا نعوضوها بالزيرو. زيرو غتبقى لنا غاسين دو ان لوغ دو ان هو زيرو. زيرو في لو 20 هو زيرو دونك اي ديغال ا زيرو ديسيبل. وشنو حنايا عندنا في لو رابيل اللي درنا كون لا ليميت حيت حنايا دايما اون فونكسيون دو لوغ دو اوميغا ما كنشوفوش اوميغا زيرو اوميغا كنشوفو لوغ دو اوميغا. كون لا ليميت طون فيغ موان لانفيني دو اف دو اكس خرجتنا كتساوي زيرو اللي هي داك لا كونستون اللي قلنا. دونك شنو حنايا عندنا اذا y اللي كنقولوا y est égal à 0 est une asymptote كي دايره horizontal. دابا نمشيو نديروها هنايا. نمشيو لي زيتود en haute fréquence. شنو في les haute fréquence oméga c'est ce qu'on tend vers plus l'infini haute fréquence. donc log de oméga tend vers h tend vers t plus l'infini حيت log de plus l'infini égale à plus l'infini. و tg oméga en décibel شنو كتساوي؟ نرجعو نعوضو بلوس لانفيني هنايا. بلوس لانفيني هادي تعطينا log de plus l'infini. بلوس لانفيني في زيرو بلوس لانفيني avec le moins c'est moins l'infini. عطاتنا moins l'infini. donc quand la limite tend vers plus l'infini عطاتنا moins l'infini donc elle existe une asymptote كي دايره اوبليك. الا خرجت لنا اون اسامبتود اوبليك دونك خصها تخرج لنا واحد ليكواسيون على شكل y est égal à ax plus b. من قبل ما نديرو هادشي حنايا في لي هوت فريكونس حنا دونك اوميغا طون فيغ بلس لانفيني كبر بزاف من اوميغا زيرو. دونك اوميغا سور اوميغا زيرو او كاري مازال غتكون كبر بزاف من واحد. حنايا دونك هادي كاينه حنايا شنو عندنا تي جي اوميغا اون ديسيبل شنو كتساوي لنا موان 20 لوغ ديالاش ديال الى تذكرتو ديال لو غاسين ديال واحد لو غاسين دو 1 بلس اوميغا سور اوميغا زيرو او كاري. ياك حنايا هاد اوميغا سور اوميغا زيرو او كاري عندنا كبيره بزاف من الواحد زعما الواحد كيزول كتبقى هي واحد لو غاسين ديال هادي او كاري والاو كاري مع لو غاسين كيزول كتبقى لنا هي موان 20 لوغ ديال اوميغا سور اوميغا زيرو. هي هادي باينه. دونك تي جي اوميغا اون ديسيبل شنو كتساوي لنا هي موان 20 لوغ ديالاش ديال اوميغا سور اوميغا زيرو. ياك دونك شنو كتساوي هي موان 20 لوغ د اوميغا موان حيت log de oméga sur oméga 0 اللي هي log de a sur b هي log de a moins log de b هي الموان مع الموان هذه تولينا بلس log de oméga 0 عفوا 20 ندخلوها بلس 20 log de oméga 0 اوميغا 0 عندنا كونستون حيت اوميغا 0 الى تذكرتو هي 1 sur rc كتكون عندنا كونستون 20 لوغ ديال اوميغا كونستون دونك هذه بحالها بحال ا اكس بلس بي. ا هي موان 20 واللوغ د اوميغا هي اكس اللي كنا دائما حيت حنايا كان كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ماشي كون اوميغا طون فيغ بلس لانفيني كون لوغ دو اوميغا طون فيغ بلس لانفيني. دونك لو ا لا بونت دونك هذه سيت اون كنقولوا سيت اون équation de pente شنو moins 20 décibels par décade كنزيدو par décade. غادي نشوفو علاش. دونك ها حنايا لقينا لا بونت هي moins 20 décibels par décade. غادي دابا
هي جمعنا هاد المعلومات. غادي يمكننا دابا نرسمو الشكل ديالنا. المساحة غنحتاجو هادي est une asymptote horizontale. شنو لقيناها؟ زيرو، غنعقلو عليها وصافي. غادي نجيو غادي نرسمو كي غادي تكون، غادي نرسموها en fonction ديال تي جي اوميغا اون ديسيبل، وهنايا شنو غادي تكون عندنا؟ لوغ د اوميغا. دابا حنايا شنو عندنا؟ هنايا عندنا اوميغا زيرو. دابا هنشوفو في لي باز فريكونس، هنا كلشي لي باز فريكونس وهنايا لي هوت فريكونس. لي باز فريكونس شنو لقينا y est égal à 0 est égal à 0 est une asymptote horizontale. هاهي y est égal à 0. غنمشيو لي هوت فريكونس. شنو لقينا؟ لقينا واحد il existe une asymptote oblique ديالاش البونط ديالها شنو هي موان 20 ديسيبل باغ ديكاد. 20 كتكون طالعه هكا، ولكن حنا عندنا موان 20. هذه هي اللي قلنا شنو هذه، الا ذكرتو في الفيديو الاول، هذه هي الفريكونس دو كوبور. شنو هو الفريكونس دو كوبور؟ حنايا عندنا اوميغا 0 كتساوي 2 بي اف. هذه هي لا فريكونس دو كوبور. دونك لا فريكونس دو كوبور est égal à quoi؟ est égal à اوميغا sur 2 بي اللي هي est égal à quoi؟ اوميغا 0 شنو عندنا؟ هي 1 sur 2 بي، عندنا هي ار سي. دونك ها هو هذا الشكل ديالنا رسمناه، ونخليو الفيديو الاخر وغنكملوا ليكزيرسيس ديالنا باش ما نطولوش وما يجيكمش الملل. مهم كنحاولوا في هذا البروميير اكزيرسيس نبسطوا بما فيه الكفايه، ولكن لي زيكزيرسيس الاخرين ان شاء الله نمشيو اكسيلير.